أمي هيك دائما ما بتتغير، تصرفاتها هيك على طول. مزبوط. ودروك شو ساوى يا ترى؟ انتو على أساس منفصلين، بس أنا شايفة كأنك قلقانة عليه. الموضوع ما له علاقة إذا تصالحنا أو انفصلنا، بس مقهورة ومتضايقة كتير عليه. معقول أبوي يساوي فيه هيك؟ إيه صحيح، من كتر ما وقعت مصايب فوق راسنا أنا نسيت مصيبتكم نهائياً. والله ما كنت متوقعة إنه هو رح يوقف ضد أبوه، أنا استغربت كتير. إيه والله وأنا كمان. أنا ظنيت إنه دروك شب غني عم يستعرض قدامك بس ليقضي وقت معك، بس شفتي باينته الموضوع جدي آسيا. إذا كتير قلقتي عليه اتصلي واسألي وينه. بركي إذا اتصلت فيه هلأ رح يفكر إني صالحته. وكأنه قلبك ما عم يقلك إنك تصالحي. طب على القليلة رح أبعت له رسالة، استني. وينك دوروك؟ لوين رحت؟ قلقانة علي وعم تسأل ويني. هاي البنت بتحبني كتير، ما؟ عم تسألني ويني. ما رحت على مكان. أنا رح أقضي ليلتي بالحديقة. أوه. يمكن كان لازم خبرها إني رح موت من بردي. يمكن كانت جابت لي بطانية وهيك بشوفها شوي. يضرب حظي، نسيت. استنى أنا جاي. إيه هيك ها حبيبتي اللي قلبها طيب ما بتفرط فيني. برافو عليك دروك أتاكول، أنت رائع. ألو أخي مظلوم، أنا كنت بدي أسألك على شيء، أنت فاضي؟ جاي. آسيا؟ دوروك؟ ما في داعي إنك تقلقي علي، أنا كتير منيح. أبداً ما قلقت عليك ولا شيء، بس الجو كتير بارد هالفترة، وإذا أنت نمت بالحديقة هالليلة يمكن تتجمد للصبح، لهالسبب أنا إجيت. معناتها أنت قلقتي علي نفس الشيء، بس لا تخافي، أنا ما بيصير لي شيء، أنا قوي يعني بقدر أتحمل. بس هالتياب اللي لابسها ما بتحميك من البرد. بالحقيقة أنا بعرف كتير منيح شو اللي بيحميني من البرد، بس إذا قلت لك هلأ بتعصبي. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat.